العزاز، اليوم نوري لكم اجمل مدينة زرتها في اوروبا. المدينة هذه هي بودابست في هنغاريا. نديروا فيها جولة في المدينه، نوري لكم كي تروحوا واش ديروا، واش ما ديروش، واش تشوفوا، واش ما تشوفوش، واش تاكلوا، واش ما تاكلوش. الا هاد la recette مليحة نديروها في الجزائر ولا لا؟ ما يطيبوها في ال four اسموها لانغوس. هذا كي تلحقوا تما، كي تكرو اكرو، ادخلوا روحوا اير بي ام بي، اير بي ام بي، سيت اير بي ام بي، اكرو عفسه chambre privée، كاين بزاف ارخاص. شوفوا هذه اللي كريتها سقامت لي 20 اورو، 20 اورو وحدي في قلب بودابست. en plus de ça هكذايا باش ما تصرفش بزاف في transport، خاص تكون parce que كاين بزاف بلايص كي تكون تكري في وسط بودابست، بزاف بلايص تقدر تشوفهم وديكوفريهم à pied. نعطيكم programme شباب، نعطيكم programme شباب. من الصباح تروح نيويورك كافي اللي كلاساوه واحد الوقت ما باش من العام كلاساوه اجمل قهوة في العالم. نيويورك كافي راهي اذا كريت في بودابست في la ville في القلب تقدر تروح لها à pied. شوفوا الكافي هذا وقولوا لي. I can see it in your eyes. اذا جيتو لبودابست ما كاش كيفاش ما تجوش هاد ال café parce que un café connu mondialement، donc الناس كامل اللي يجي بودابست لازم تجوز من هنايا. تريح عندك تريح، تلقى واحد يلعب بال violon تما، خلوي خاوتي خلوي. وشنو كي تروح وحدك تحس روحك شوية وحداني، خاطر كي تشوف هكذايا الناس منا عائلات وكذا تكون وحداني هكذايا، تقول شوية واش راني ندير هنا، mais مليحة ديكوفريها خاوتي. وهكذايا les vidéos منا تقولوا هذا غالية بزاف. واش نقول لكم، عندكم ال petit déjeuner تما ست قهوة شغل. شوفوا واش كليت انا par exemple، تقام لك واحد من 10 اورو حتى 22 30 اورو، ça dépend واش تاكل. كاين بزاف les formules، كاين la carte فيها بزاف، من 10 اورو طلع، يعني 10 اورو 15 اورو تروح تتقهوى في اجمل قهوة في العالم وقاعدة هكاك وال violon ضرب على راسك انتيكوس. واذا عندكم زهر كي تلحقوا القهوة هذه كيما صرات لي انا، تلقاو يتورنيو فيلم هنا parce que كاين بلاصة بزاف شابه، شغل جاي القهوة هذيك جاي شغل château هكذا، شغل يديروا بزاف يفيلميو بزاف les films تما تاع ال Moyen Âge، تاع les films راك تعرف تاع بكري. كملت قهويت لتما تقلع وين تروح دير déjà اصلا دوكا لازم ديروا شوية change هكذا خوتي. كي تروحوا لتما، انا واش ننصحكم ما تروحوش ب la carte crédit، منا تقول زعما انا نخلص بالكلش ب la carte، parce que حاجة اللي تخلصها ب carte crédit من بعد يديروا la conversion تاع الدراهم تاعهم، تولي chaque fois تشري عفسه ب 2 اورو تولي تخلص واحد 1 اورو les frais تاع la banque. منا ادوا معاكم الكاش خوتي. كيما هنايا درت ال change 1 اورو يعطيك 361 forint la monnaie تاعهم. حكموا البيس وروحوا لبودا كاسل. بودا كاسل جاية في العلالي، شوف تروح لتما وقاسم راسي وروحوا شوية بكري، ما تطولوش بزاف هكذا ما تلقاوش الغاشي و les touristes منا. تلحق لتما دير واحد التصاور ما نحكيلكش، parce que كاين واحد la vue شغل تقعد لتما تشوف كامل بودابست، تشوف ال parlement، تشوف la ville، تريح شغل قاعدة ما نحكيلكش. واش ننصحكم بلايص كيما هادو اروحوا لهم مع الصباح. انا par exemple جيت على 8 presque ما كان حتى واحد، profiter وحدك. نجي من هنايا تشوفوا كامل la ville وتشوفوا ال parlement من هنايا. كملت من ال Fisherman's Bastion، كاين قدامه، كاين تاني des châteaux قدامه، كاين اسمه هذيك، كاين Buda Castle قدامه، شغل كاع شغل جاي Fisherman's Bastion من الفوق وكاين Buda Castle غير قدامه. كي تجي تفيزيتي Fisherman's Bastion، à côté حدا 800 متر تمشي شوية تلقى هنا Buda Castle، كيف كيف la vue. هبط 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 حتى ال Parlement. ال Parlement ما كاش كيفاش ما شغل تروح لبودابست وما ديكوفريش وما تشوف ال Parlement. تروح تشوف ال Parlement، تروح تما تشوف الناس، تشوف ديكوفري، تشوف ال Parlement. هذيك حكاية Parlement تاني في الليل، ما نحكي لكمش. روحوا له في النهار وروحوا في الليل، تشوف كيفاش يشعل و les lumières. على كل حال بودابست يسموها la ville des lumières. En même temps في ال Parlement، ال Parlement جاي قدام نهر الدانوب، نهر الدانوب اللي يقسم بودابست على زوج، parce que بكري كانت قبل ما تولي بودابست la capitale كانت مقسومة على زوج، كاين بودا وكاين بيست. من بعد كي جمعوهم باش يرجعوا la capitale ولات بودا بيست، parce que كاين بلاصة بودا، جهة تاع بودا من الجهة اللي منا، بودا الجهة تاع بيست، يقسمها نهر الدانوب، Danube River. كي تكمل راك فيزيتي تاعك، مشيت شوية في النهار هذاك، وين تلحق تشوف، لازم تجوز من ال Chain Bridge. ال Chain Bridge هذايا هو الجسر، اول جسر بناوه اللي يربط بين بودا وبيست. قبل ما تكون تولي بودا بيست كانت بودا وحدها وبيست وحدها، وهذا الجسر the Chain Bridge هو اول جسر بناوه باش يربط بين بودا وبيست باش ولات بودا بيست. علاش سماوه the Chain Bridge؟ Parce que بكري قال لك بكري باش الناس كانت باش تروح من بودا لبيست قبل ما يكون الجسر هذايا كانوا يديروا بابور هكذا واحد قدام خوه، وكانوا العباد يصوتيو من بابور لبابور باش يلحقوا للجهة الاخرى، من البودا للبيست ولا من البيست للبودا. Donc كي داروا هذوك البوابر داروا une chaîne ولاو سماوه Chain Bridge. هذا ما كان. وكملتو شفتوا ال Chain Bridge، روحوا ديروا في ال GPS تاعكم واحد ال marché اسمه Szimpla Kert، في les environs، روحوا لتما كاين واحد ال marché بزاف شباب، تلقاو منها les souvenirs، الماكله، التحوايج، تلقاو بزاف عفايس لداخل، قسمه ديروا قسمه ديكوفري، parce que les marchés هذوك بزاف شابين. على كل حال تقدر تدخل تشوف تفيزيتي، شغل فيها ambiance شغل تحس ما على باليش انا واحد l'ambiance شغل جاي شغل شوية bizarre، mais على بالي بلي يعجبكم. الناس تجي لهنا تكتب اسماواتها في الحيط. هاد le marché اسمه Szimpla Kert، اللي حاب يجي لهنايا visite. C'est bon، راكو جوزتو الصبحية تاعكم، مشيتو بزاف، رحتو من جيتو، روحوا ديروا فيها فطور. انا واش ننصحكم، روحوا فطروا واحد البلاصة واسمها La Caravane. هاد La Caravane شغل جاية في بلاصة كاين des caravanes هكذا، كاين عندهم المأكولات التقليدية تاعهم. Spécialité اللي عندو هذا c'est classique lángos، شغل خفاف من فوق fromage. Bon جماعه، راني كومونديت واحد spécialité locale اسمها لاڭوس. هذه شغل خفاف، ماشي شغل خفاف خفاف، يديروا من فوق ال fromage crème fraîche وبال fromage، ومن بعد انت كيما تحب تقدر تكوموندي، يديروا لك حشاوش من الفوق ويديروا لك بابريكا، وكاين يديروا même شغل همبرجر بالخفاف، شغل الخبز يديروا خفاف. Donc على بالي بلي تبان لكم bizarre، mais دوك ندوق ونقول لكم est-ce que مليحة ولا لا. Donc voilà كيفاش ياكلوها، شغل بيتزا نعم خفاف من بعد بال fromage بالله غير هاي. كان حاجة لازم تكون على بالكم بها، بودابست هي عاصمة اللي عندها اكثر ينابيع ساخنة طبيعيه، يعني المياه الطبيعية الساخنة اللي تجي تحت الماء، هي العاصمة اللي عندها اكثر ينابيع طبيعية. تلقاهم بزاف اسمهم ال thermal baths، بلايص وين يعني هذه المياه الطبيعية داروا شغل بلايص des complexes، وتلقاو des piscines، des jacuzzis، من معمره ب les piscines يعمروهم بالمياه الطبيعيه. كاين الناس تروح تما تداوي منها parce que هذه المياه فيها معادن يعني تعاون باش تداوي الانسان. L'essentiel كاين بزاف اللي ننصحكم به، يعني المعروف كامل هو Széchenyi Thermal Bath. استغل. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this love. I can wait even if it's hard to take. One moment is enough. النساء اللي يحبوا زعما يروحوا زعما يحبوا يكونوا وحدهم، كاين des journées spéciales للنساء، يعني spécial للنساء des journées. شوفوا في الانترنت les journées اللي غير النساء، روحوا لهم وتكونوا بيناتكم. كاين بزاف، كاين ماشي غير Széchenyi Thermal Bath، كاين واحد اخر ثاني مشهور جاي قدام ال fleuve، قدام ال Danube River، قدام النهر الدانوب. شغل عنده تانيت، هذا تانيت بزاف شباب، عنده واحد البلاصة في السطح هكذايا شغل en plein air، شغل jacuzzi en plein air، وتشوف la ville، تشوف مع حكاية من الاخر. انا خلصت واحد 17 اورو هكذاك، ما قعدتش journée complète، نص journée خلصت واحد هكذاك واحد 17 اورو. تدخل كاين يعطوك bracelet تدخل، وكاين وين تحط حوايجك، من تحط حوايجك يعطوك casier تحط حوايجك وتدي معاك واش bien sûr باش تعوم وكل شيء. تدخل وانت شوف وين جات، كاين des jacuzzis داخل برا، des piscines، كاين des piscines سخونين بزاف، كاين سخونين شويه، كاين سخونين grave سخونين. L'essentiel اللي تعجبك كاينه. Yes, it's true, I'm falling hard for you, but I won't rush this. تجي لهنايا تنسى المشاكل. خلاص خوتي، راكو شفتو كلش، راكو ما شفتوش كلش يعني في النهار. هذو هما البلايص يعني لازم تشوفوهم اذا عندكم نهار برك، اذا عندكم يومين 3 ايام كاين بزاف بلايص تقدروا تشوفوهم، les monuments، مأكولات تاكلوهم، يعني ما يخلصوش. L'essentiel راكو شفتوها في النهار، في الليل وكليتو حوستو بصحتكم. خوتي ما تنساوش دعمونا ال maximum sur انستغرام فيسبوك، خلطوها le maximum وتهلاو في روحكم. À la prochaine vidéo, peace.